السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات. مع أيمن عبد الله وسؤال هندسة أوجد قياس الزاوية الخضراء. معنا هنا نصف دائرة، وفي داخل نصف الدائرة موجود هنا في مثلث كما نرى أمامنا، وموجود في الداخل المثلث في دائرة أيضا هنا موجودة، وموجود داخل الدائرة الصغيرة موجود في مثلث، وهنا الزاوية خضراء المطلوب إيجاد قياسها. هذه هي كل المعطيات التي لدينا. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. هنا الشكل أمامنا هو نصف الدائرة، وموجود هنا في الداخل الموجود الدائرة هنا في 3 نقاط. هنا النقطة D والنقطة F والنقطة E اللي هي رؤوس المثلث اللي داخل الدائرة الموجودة هنا معنا. وطبعا هنا موجود مركز الدائرة الصغيرة، وموجود هنا مركز لنصف الدائرة. هنا لو جينا نلاحظ هنا الدايرة موجودة معانا ان هنا محصورة بين هنا ده نصف قطر وهنا نصف قطر، يبقى هنا دي لو قلنا 2 سيتا، يبقى اذا القوس هنا الموجود هنا هيكون نفس الدرجة 2 سيتا. طيب لو جينا ان احنا عملنا امتداد هنا بضلع وهنا ضلع، فاذا هنا القوس تلاحظ انه مشترك بين الزاويه المركزيه والزاويه دي زاويه ايه؟ محيطيه. الزاويه المحيطيه بتكون نصف الزاويه المركزيه، يعني اذا بتساوي سيتا. هنا 2 سيتا يبقى هنا دي بتساوي سيتا. طيب ولو جينا ان احنا نركز هنا على المثلث اللي في الداخل الضلعين، ان انا هنا محددهم باللون الازرق، هتجد طبعا ان هما وترين، وهنا طبعا ايه ده؟ قطر لنصف ايه؟ الدائره. هو طبعا معلوم من نظريات الدائرة ان ده طبعا هيكون زاوية سي دي زاوية ايه؟ قائمة. والاثبات اكتر ان انت لو جيت ان انت اكملت الدائرة، طبعا نصف الدائرة ده بيكون 180، لان هنا 180 فوق و180 تحت، كل الدائرة بتكون 360 درجة. فبالتالي هنا ده هنا الزاوية دي هتكون للقوس ده 180 درجة ايضا، وبالتالي هيكون ال A C B اللي هي الزاوية اللي احنا عايزين نعرفها دي، اللي هي زاوية C أو بنسبتها هي 180 تقسيمها على الاتنين، لأن طبعا هنا الاتنين ده 180 وفوق 180، فبالتالي هتطلع 90 درجة، وهذا إثبات آخر لأن الزاوية دي زاوية 90 درجة. طب لو جينا من المركز هنا الدائرة اللي في الداخل هنا سمينا المركز ده اي، وابتدينا ان احنا نعمل ايه؟ نصف قطر اي اي، نصل هنا الاي بالاي. هنا هتجد ان هيتكون لك زاويه قائمه، وصلنا الاي بالاف هتجد طبعا اتكون داخل الشكل هنا دي زاويه قائمه ودي زاويه قائمه، وايضا هنا دي زاويه قائمه. فبالتالي لان هنا اي مماس للدايره مع نصف القطر بيعمل زاويه قائمه، دي نظر من ضمن نظريات الدائره. هنا مماس على الدائره اللي في الجوه ده مماس اهو، الجزء ده هنا انت عندك ده مماس وده نصف القطر، يبقى على طول دي هتكون زاويه ايه؟ قائمه. يعني الشكل اللي في الداخل ده هيكون شكل ايه؟ مربع. وبالتالي ال EIF اللي هي الزاوية اللي هنا دي هتساوي ايه؟ 360 درجة، مجموع قياسات زوايا المركز الدائرة ناقص التسعين ناقص التسعين ناقص التسعين هيساوي 90 درجة. يعني إذا الزاوية دي أيضا 90 درجة. هنا الزاوية دي مماثلة لهم، لأن الشكل طبعا لو تلاحظ ده الضلع ده يساوي الضلع ده، وبالتالي الضلع اللي هنا متساويين. كل الزوايا أصبحت هنا 90 إيه؟ درجة. يعني الزاوية دي 90 درجة، ودي زاوية مركزية، وبالتالي دي الزاوية الخضراء تكون محيطية. لو نقسم ال90 على الاتنين هيساوي 45 درجة، وبالتالي قياس الزاوية الخضراء هتكون 45 درجة، وهذا هو المطلوب إثباته. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.